بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله اليوم حنبلش بمحاضرة 28 اللي هي The Cardiac Cycle and the Heart Sounds. قبل ما أبلش بس بحب أذكركم بقضية فلسطين اللي صار عمرها 73 سنة بعام 2021 في تاريخ 15/5. 73 عام مر على فلسطين بآلاف الشهداء اللي استشهدوا بسبب هذه القضية الكبرى والمهمة لإلنا كمسلمين، كعرب، كمسيحيين وما غيرهم من الأديان السماوية. ومش بس هيك، مئات الآلاف اللي انصابوا بسبب الاحتلال الصهيوني والتطهير العرقي اللي حاليا قاعد بصير هناك. فالله يرحمهم برحمتهم لكل الشهداء اللي راحوا لأرقى مراحل الموت عند الله سبحانه وتعالى. وإن شاء الله إن شاء الله تتحرر فلسطين ونكون إحنا موجودين وحيين وقتها، بحيث نروح نصلي بالقدس كمسيحيين وكمسلمين، وإن شاء الله وبإذن الله نزور إخواننا بفلسطين. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله حنبلش بهالمحاضرة بإشي بنسميه اللي هو البلاد فلو. الحين البلاد فلو بمعناتها باللغة العربية اللي هو تدفق الدم. تدفق الدم احنا بنعرفه انه له نوعين، وحن ان شاء الله في هذه المحاضرة حندرس هذول النوعين الموجودين عندنا ونفهم ايش اسبابهم وايش اللي يعتبر طبيعي وايش اللي ما يعتبر طبيعي. الحين البلاد فلو النوع الاول منه بنسميه اللامينر فلو، او اللي هو بنقدر نسميه حتى النورمال بلاد فلو ان ذا بلاد فيسلز. معناته انه هذا الوضع الطبيعي المفروض عند الانسان. الحين اكثر شغله ممكن نلاحظها انه البلد بيمشي بان اورجنايزد مانر. ايش معناته ان اورجنايزد مانر؟ معناته انه بيمشي بطريقه مرتبه منظمه، بيمشي زي لايرز، يعني عباره عن طبقات مرصوصات فوق بعضهم البعض داخل البلد فيسلز، بحيث انه يكون عندها حركه سلسه داخل البلد فيسلز او الاوعيه الدمويه، وما يصير عندنا موضوع اللي هو اضطراب في البلد فلو نفس ما هو بالحاله الثانيه. الحين شغله بس بدنا نربطها شوي بالفيسكوسيتي. احنا حكينا في المحاضره السابقه انه الفيسكوسيتي هو عباره عن اللزوجه. الحين هذه اللزوجه بتعني انه ممكن يصير عندنا خلل في البلد فلو. الحين في عندنا حالتين بدنا ندرسهم. اول شيء هو increase in viscosity او increase in the او زياده في اللزوجه، و decrease in viscosity اللي هو نقصان اللزوجه. الحين في حاله الانكريس in viscosity حيصير عندنا انه an increase in the amount of lines او layers. يعني هون عندنا الرسم الموجوده هون على اليسار، هذا يعتبر laminar flow او normal blood flow. شوفوا كيف كم طبقه عندنا، 1 2 3 4 5. في حاله انه يكون عندنا viscosity اعلى معناته انه حيصير عندنا طبقات اكثر، فبدل في ما يكون في 5 صار عندنا مثلا نقول 7 8 9. الحين ايش اللي حيصير عندنا هون؟ حيصير في زحمه، حيصير المكان مكتظ، البلد فيسلز نفسها ما عندها الحركه، او اسف البلد نفسه ما عنده الحركه الكبيره وما عنده الحركه السهله هاي بحيث انه يمشي على طول البلد فيسلز نفسها. اللي بصير عندنا كالتالي: اول شغله بصير في عندنا احتكاك، لانه احنا حكينا انه البلد فيسلز هدول هم عباره عن جدار، مش وولز، ايوه وولز، عباره عن جدارات، او ايش الكلمه بالعربي؟ مشوا لي اياها. الحين هذول الوولز الموجوده اللي على الاطراف، كل ما صار عندنا زياده في عدد الطبقات شو اللي حيصير عندنا؟ حيصير انه في احتكاك اكثر معهم. وهذا الاحتكاك شو حيساوي؟ احنا بنتذكر من الفيزياء اول ما يكون عندنا احتكاك الا وانه تقل سرعه اللي هو الفيلوسيتي او سرعه الجسم. الجسم هون ممكن نحكي عنه اللي هو البلد. فبنقدر نفهم كالتالي: انه اذا كان عندنا زياده في اللزوجه بصير عندنا زياده في عدد الطبقات، وهذا حيقلل من الفيلوسيتي. ليش؟ لانه بصير في فريكشن اكثر مع ذا وولز اوف ذا بلاد فيسلز. اوكي، فمع زياده الفيسكوسيتي حتقل عندنا البلاد فيلوسيتي. طيب نشوف العكس، ان decrease in viscosity. الحين هذا ايش معناته؟ معناته انه حيكون عندنا اللي هو قله بعدد اللايرز. يعني بدل ما انهم يكونوا 5 حيصيروا مثلا نقول 3 او نقول 2. فطبعا انا بفترض لكم اياها على الرسمي يعني بس عشان تفهموها. فنقول كمثال صار عندنا 2 لايرز بدل من 5. شو حيصير عندنا؟ حيصير عندنا قله بعدد الزحم الموجود عندنا في البلد فيسلز. ومش بس هيك،
حيقل الفيسكوسيتي، حتقل اللزوجه، وكمان حيصير عندنا increase in blood velocity، زياده في السرعه للبلد. طبعا نقدر نفهم كمان انه الفيسكوسيتي والفيلوسيتي، السرعه واللزوجه، عندهم علاقه عكسيه، معناته كل ما زادت اللزوجه كل ما قلت السرعه، وممكن العكس صحيح طبعا. اوكي. طبعا شغله حنلاقيها هون بالسلايد، انه as you go towards the edge of the edges، يعني كل ما تروح على الاطراف حتصير عندنا السرعه تقل. يعني هون حتى كاتبين بالصوره انه اللاير العلوي واللاير السفلي لانهم اقرب الى الحيط، فمعناته انه عندهم مور فريكشن، صار في احتكاك اكثر، فمعناته انه حتقل سرعتها مقارنه كمثال باللاير اللي بالنص. فهون بنلاقي انه مثلا الفيلوسيتي تبعتها عباره عن زيرو. طبعا كيف بيتحرك؟ ما ننسى انه كمان الدم ممكن يسوي روابط هيدروجينيه، اسف مش روابط هيدروجينيه، روابط ما بين الكرات الدم الحمراء، وهدول الروابط بننقل الدم بشكل مجموعه. اوكي. فعندنا هون في الاطراف دائما وابدا بيكونوا ابطا شيء، الدم بيكون ابطا شيء في الاطراف، وبالنص بيكون اعلى شيء، فعشان هيك بنلاقي اللي بالنص هو عنده ذا هايست فيلوسيتي، بالاطراف او الادجز هو الزيرو فيلوسيتي. طيب الحين انت حتشوف انه ترتيب البلاد فيسلز بيكون شكله زي الايش الدائري، يعني حتلاقيه هيك شكل قطرة الدم. طبعا بشكل البلاد فيسلز اللي موجوده عندنا كمان حيكون شكله دائري، ومش بس هيك، حتلاقي انه في كونسنتريك، ايش يعني مركز. اوكي. وهذا التايب اوف فلو از سايلنت، معناته ما بيساوي صوت ممكن نسمعه كمثال، او انه كمان ممكن نحكي ما بصير في اضطرابات عديده فيه. اوكي. فاللامينر بلاد فلو هو يعتبر النورمال، واللي هو الحد الطبيعي او الوضع الطبيعي لجسم الانسان، وهيك بيكون شكله، وهاي الخواص تبعونه. طيب عندنا بعدين النوع الاخير اللي ممكن نحكي عن الدم، اللي هو التيربلنت فلو. الحين كلمة تيربلنت يمكن ان شاء الله سمعتوها بالافلام، وخاصة بام بي سي 2 بافلام الطيران. اول ما يحكي الطيار تيربلنس، ايش معناته تيربلنس؟ معناته اضطراب هوائي في حالة الطيران او في مجال الطيران. هون كمان نقدر نحكي نفس الشغلة لكلمة البلاد فلو، او في حالة البلاد فلو بنحكي تيربلنت فلو. ايش معناته تيربلنت فلو؟ معناته انه عندنا عدم انتظام لكمية او تدفق الدم او طريقه تدفق الدم، فبصير عندنا عشوائيه لإلها. اوكي. فحتلاقوا كمان هون بالرسمه انه الدم مش ماشي بلايرز ومرصوصات ما بين بعضهم البعض وكلهم رايحين بنفس الاتجاه، لا، في منهم اللي راجع لورا، في منهم اللي قاعد بيروح لقدام او بيحاول، في منهم اللي قاعد بيضرب بالاجز وهيك. طبعا الحين التربلنت فلو له سببين. اوكي. وهذا يعتبر طبعا اب نورمال شوي ممكن نحكي. ليش يعني اب نورمال؟ كلمه اب نورمال معناته انه غير طبيعي، وهو عكس كلمه نورمال. ومش بس هيك، حتلاقي انه التربلنت فلو له سببين، شيء بنسميه باثولوجيكال معناته مرضي، وشيء بنسميه فيسيولوجيكال. الفيسيولوجيكال بيكون عادي نوعا ما، الباثولوجيكال معناته انه في مشكله عند جسم الانسان ادت الى حدوث هذا النوع من الفلو. طيب اول شيء خلينا ناخذ الفسيولوجيكال. اوكي. طيب الحين احنا عندنا الفسيولوجيكال كونديشن اللي بيساوي التربلنت فلو، هو عباره عن انه الدم هذا حمار بضرب باي شيء قدامه. مين بضرب؟ الحين احنا حكينا في الكاردياك او في الهارت عندنا بوابات، ايش هدول البوابات اللي سميناهم الفولفز او الصمامات. الدم اول ما يرتطم او انه يضرب بالصمامات هدول، بصير انه الدم يمشي بشكل غير منتظم. اوكي. بصير عنده التيربلنت فلو هذا. اعطيكم مثال كمان. الحين احنا مش صح عندنا في القلب مترال فولف واورتيك فولف، وعندنا كمان ترايكوسبيد وبايكوسبيد يعني عندنا 4 فولفز موجودات في الكاردياك اللي درسناهم، تمام؟ او في القلب اللي درسناهم. الحين اول ما يضرب الدم الفولف هاي في حاله مثلا فتحه او غلقه او ما غيره، او بيحاول انه يشرد مثلا للفنتريكلز او حتى للارتريز، بنلاقي انه بصير عندنا موضوع اللي هو التربلنس او التربلنت فلو. فبصير عندنا اللي هو الفسيولوجيكال كونديشن، وبصير عندنا اضطراب بعمليه او حركه الدم. طيب ايش السبب الثاني؟ الباثولوجيكال. الحين الباثولوجيكال كونديشن احنا حكينا عن شغله في المحاضرات السابقه، عن ايش بنسميه
اثيروسكليروسس. ايش يعني اثيروسكليروسس؟ عشان بس تفهموها، وان شاء الله بتقدروا يعني تشوفوها على جوجل وتفهموها اكثر. هو عباره عن زياده في كميه الفاتي ستورج، اوكي، كميه الدهون الموجوده داخل البلد فيسلز نفسهم، اوكي. طبعا اول ما تصير هذه الحاله بصير عندنا بلاكس. ايش معناته بلاكس؟ ممكن تحكوا عباره عن حواجز بتتكون بسبب الفاتي اسيدز، او بسبب ممكن نحكي مواد معينه او مكونات معينه بتؤدي الى عمليه الغلق او الاكلوجن، ممكن نحكي كمان، اوكي. فاحنا ممكن نحكي بلاكس هدول عباره عن حاجز صار في البلد فيسلز نفسهم وسوي شيء بنسميه الاكلوجن. ايش يعني اكلوجن؟ معناته انه صار في عجز تام او تسكير تام له، او تسكير جزئي كمان ممكن نحكي. فاللي بصير كالتالي، انه بيرتطم الدم مع البلاكس هدول، وبصير عندنا عمليه التربلنس. هذا الحين ايش بيساوي؟ اول شغله بده يساوي change in a lot of heat that gives a lot of heat، معناته بصير عندنا حراره متكونه بشكل كبير. ومش بس هيك، كمان بصير عندنا تغيير لعمليه البرفيوجن بريشر، الضغط بصير عندنا تغير فيه. طبعا ايش في كمان ممكن نحكي؟ انه بيساوي صوت، او هذا الشيء او هاي العمليه بتساوي صوت بنسميه البروتس، اوكي. بحب انكم تروحوا على اليوتيوب وتسمعوا صوت البروتس ان ذا هارت ساوندز عشان تفهموه بشكل اكبر. وكمان ممكن تسمعوه بصوت ثاني او اسم ثاني اللي هو بنسميه ميرمرز، ويا ريت تشوفوهم على اليوتيوب عشان تفهموا بشكل اكبر. الحين انت ممكن تسمع هاي الاصوات باستخدام سماعه طبيه وتحطها على الكاروتويد ارتري. هذا ارتري موجود في قريب من القلب، وهذا الكاروتويد ارتري بيبين لكم الاصوات هدول، واذا الشخص عنده تربلنت فلو، اذا كان عنده هاي الحاله اللي هو الاثيروسكليروسس، تمام. فهيك ممكن خلصنا البلد فلو، ان شاء الله تكونوا فاهمينها بشكل كويس. هون بنيجي على علاقه بسيطه رياضيه ما بين البرفيوجن بريشر والفلو في حاله اللامينر وفي حاله التربلنت. طيب، اول شيء بدنا نشوفه اللي هو الفيرست جراف اللي عندنا اون ذا توب رايت. الحين هذا ببين علاقه الفلو مع البرفيوجن بريشر، وعندنا هون خط ببين عندنا اللامينر فلو، وخط ثاني ببين عندنا التربلنت فلو. في حاله اللامينر بلاد فلو اللي هو الوضع الطبيعي، كل ما يزداد البرفيوجن بريشر الفلو حتزداد، يعني علاقه طرديه. وممكن كمان تحكوها لو تذكروا بايام التوجيهي والرياضيات، علاقه خطيه ممكن نحكي. فكل ما زاد البرفيوجن بريشر كل ما زاد عندنا الفلو. بس عشان كمان نفهم شغله، لانه في جسم الانسان لازم يكون في نورمال رينج. اذا تعدى هذا النورمال رينج شو بصير عندنا؟ حالات معينه مثل امراض او ممكن حتى وفاه. فكل ما بيزداد الضغط بيزداد عندنا الفلو، لكن الى حد معين، اوكي، الى شيء بنسميه الكونستنت او الثابت تبع الفلو او البلود فلو. يعني كمثال لو نقول انه النورمال بلود فلو بيمشي، وانا بعطي ارقام يعني ما لها اي صحه بالعلم، لكن بس عشان يعني تتخيلوها بشكل اكبر، انه ممكن بيمشي مثلا 120 كيلومتر بالساعه. تخيلوها هيك. تخيلوا عدد الدم عندك لو تعدى هاي الكميه، حتحس انه في الدم قاعد بيتضخ بشكل اسرع، في مشكله قاعده بتصير بجسمك، في تسارع بالقلب، في تسارع بنبضات اسف، في تسارع بالدم عندك، وممكن حتى تحس بالحراره المنتجه من هذه السرعه. فعشان هيك الكونستنت هذا هو اللي بحافظ على النورمال فلو تبعنا، اوكي. طب ليش بصير هذا الشغله؟ لانه احنا بنحكي انه جسمنا بيحاول دائما يكون في حاله الهوميوستاسيس. ايش معناته هوميوستاسيس؟ اللي هو حاله اللي هو النورمال رينج اوف ذا بودي، يعني كل شيء يكون في حده الطبيعي، ما يزداد وما ينقص، واذا كان في نقصان يحاول يزوده، واذا كان في زياده يحاول ينقصه، اوكي. طيب، في حاله التربلنت بلد فلو كمان بيزداد، بس شوفوا عندي بيزداد لين ما يوصل لنقطة معينة، بعدين بصير الخط عندنا فلات. ايش معناته؟ معناته انه وصل الى حد معين، بس طبعا هذا الحد اقل من حد او الثابت تبع اللامينار فلو، وصار عندنا ثبوتية، او ممكن نحكي انه الخط صار مسطح تبع الفلو، وما قدر انه يزداد نفس زيادة اللامينار بلس فلو، اوكي. فهيك بنكون خلص فهمنا العلاقة ما بين
البرفيوجن بريشر والفلو لحاله اللامينر وفي حاله التربلنت. طيب بنيجي على السكند جراف، وشغله سهل ان شاء الله بتكون عليكم. بدي اياكم بس تتذكروا محاضره 27 بالبدايه، احنا حكينا انه في محاضره 27 الفلو والريزيستنس اللي هو المقاومه، يعني التدفق والمقاومه عندهم علاقه عكسيه، يعني كل ما زاد عندنا الفلو كل ما قل عندنا الريزيستنس، والعكس صحيح. اوكي، فالحين بنقدر نفهم من الجراف الموجود عندنا فوق انه اللامينر فلو عنده عالي، او في حاله الشخص الطبيعي الفلو تبعه بيكون عالي جدا. فايش معناته؟ معناته انه عنده لو ريزيستنس في حاله اللي هو اللامينر. لكن في حاله اللي هو تيربلنت فلو، لانه ما في تدفق بشكل كبير، فمعناته ممكن نحكي انه عنده ريزيستنس عاليه. اوكي، فنقدر نختصرها هيك: لامينر بلاد فلو هذا لو ريزيستنس، تيربلنت بلاد فلو هذا هاي ريزيستنس. خلصنا هيك. الحين فهمنا علاقة الفلو مع الريزيستنس عشان نراجعها بمحاضرة 27 ونفهم مين أي واحدة منهم عندها المقاومة الأعلى. طيب بس نقرأ سلايد على السريع. If you look at the graph here, as you increase the pressure, the flow is increasing. كل ما زاد عندك الضغط كل ما زاد عندك معدل التدفق، بس حتصير عندك نقطة معينة where the flow veers off. Okay, and the flow starts decreasing as the pressure starts increasing. Okay, هاي اللي هو اللي احنا حكينا اللي هو حاله الكونستنت اللي بصير عندنا. اوكي، بعدين عندنا if there is a turbulent flow it decreases the actual flow، بيقل كميه الضغط او تاسف تدفق الدم من الحد الطبيعي that is circulating through an area of blood vessels per a minute، وبصير حتى مع زياده البرفيوجن بريشر، لانه المقاومه عاليه حتضل هذا الفلو ثابته وما بتتغير، وحتضل في مشكله في جسم الانسان وما يوصل لحده الطبيعي. اوكي، طيب الحين حنيجي على قانون بنسميه اللابلس لو، وهذا قانون يعني سهل وبسيط، حيفهمنا كيف الجسم بيحاول انه يخلي النورمال رينج تبع تدفق الدم. القانون اللي عندنا بيتكلم عن شيء بنسميه التنشن. ايش معناته التنشن؟ اللي هو ممكن تحكوا بالعربي الشد تقريبا، او ناسي والله صراحة بالعربي، لكن التنشن اللي هو ممكن تحكوا كمية الشد، كمية الشد اوف ذا بلاد فيسلز. اوكي، شوفوا لو في ترجمة ثانية لها ممكن تكون اصح لكم او تذكروها من ايام التوجيهية. الحين التنشن او الضغط او الشد على البلاد فيسلز هاي هو عبارة عن عملية رياضية ما بين البريشر ضرب الراديوس. اوكي، فهون احنا بنحكي بشكل واضح انه كل ما زاد عندنا التنشن كل ما زاد عندنا البريشر، او ممكن نحكي العكس، كل ما زاد البريشر كل ما زاد التنشن، وكل ما زاد الراديوس حيزداد التنشن. اوكي، فعندهم علاقات طرديه. ليش؟ لانه عمليه ضرب، تذكروا هاي من ايام التوجيه. طيب الحين حنلاقي انه الجسم حيساوي إشي عشان يخلي هذا التنشن اوف ذا بلاد فيسلز، عمليه الشد على البلاد فيسلز هدول ما تتعدى النورمال رينج تبعها، عشان ما يصير عندنا تمزق للاوعيه الدمويه. اوكي، لانه كل ما زاد التنشن كل ما صار في عندنا فرصه لتمزق الاوعيه الدمويه الموجوده في جسمنا. اوكي، فاللي بصير كالتالي: اذا صار عندنا زياده في البريشر او نقصان، الجسم حيحاول انه يعكس هاي الشغله بالراديوس. يعني كمثال، اذا صار عندنا زياده بالبريشر طبعا حيزيد عندنا التنشن لانه علاقه طرديه، فالجسم شو حيساوي؟ حيحاول يقلل الراديوس تبع البلد فيسلز او تبع البلد فيسلز عشان يساوي له شيء بنسميه الفازو كونستريكشن. ايش يعني فازو كونستريكشن؟ تضيق الاوعيه الدمويه، عشان يصير له ريجوليشن للتنشن، عشان يرجع اللي هو حالته طبيعيه. كيف بتصير هالعمليه؟ بيطلع مثلا من الجسم certain agents اللي هم عباره عن عوامل معينه that stimulate the decrease of the diameter. خلص بيحفزوا الجسم انه خلص قلص نصف القطر او القطر تبع البلود فيسلز، عشان ما يصير عندنا الفلو عالي ولا يصير عندنا البريشر عالي، بحيث انه يصير في عندنا عمليه تنشن ويصير تمزق للاوعيه الدمويه. فعشان هيك when the radius decrease
ممكن نحكي ايش؟ انه the blood flow would also decrease. فالعلاقة البلد فلو مع الراديوس كمان تذكروها من محاضرة 27 يا رب، انه علاقة طردية، فكل ما نقص الراديوس كل ما نقص البلد فلو، وكل ما زاد كل ما زاد كمية البلد فلو. وكمان ممكن نحكي حكينا انه البلد فلو عنده علاقة عكسية مع الريزيستنس، فاذا قل عندنا كمية البلد فلو طبعا الريزيستنس معناته انها زادت. اوكي، فبدي اياكم تربطوها هيك يعني مع بعضهم البعض. طيب الحين نفس ما حكينا، why does the body regulate the tension on the blood vessels؟ عشان ما يصير لها عملية التورن او التير اللي هو التمزق. اوكي، ونفس الشغله بتشوفوها بالعكس، اذا قل عندنا كميه البريشر حتقل عندنا كميه التنشن، فحيحاول اللي هو الجسم بانه يحفز او يخرج certain agents to stimulate the increase of the radius، زياده القطر تبع البلد فيسلز، عشان يصير لها عمليه بنسميها ايش؟ الفازو دايليشن. عشان نربط لكم اياها على السريع لانه مش كاتبها بالهون بالنوت. if the radius increases the blood flow would also increase. شوفوا قاعدين بنعكس الكلام. if the radius increases the blood flow would also increase and the resistance decreases. اوكي، فهيك بنكون فهمنا اللابلس لو. الحين حنيجي على الكاردياك سايكل. بدي اياكم بالبدايه اذا ما درستوا محاضره 25 يا ريت تدرسوها بالبدايه عشان تفهموا كيف بنتقل الدم في جسم الانسان، وان شاء الله بتكون واضحه عندكم بشكل سهل. طيب الحين حنيجي للكاردياك سايكل وبدنا نشوف الفور ستبس الموجوده في جسم الانسان. هتلاقوا انه هذول الفور ستبس هم mid to late ventricular diastole، بعدين ايش بنسميه isovolumetric contraction، بعدين mid to late ventricular systole اللي هي عكس الدايستول عشان تتذكروا المحاضرات السابقه، وعندنا الايزوفوليومتريك ريلاكسيشن اللي هي عكس الايزوفوليومتريك كونتراكشن. طيب خلينا نروح حبه حبه. ايش يعني دايستول؟ قلنا في المحاضرات السابقه انه الدايستول هو عباره عن دي ريلاكسيشن فيز، عمليه او الفتره الراحه للقلب. وبدي اياكم تتذكروا هالمعلومه انه السايكل الوحده اللي هم الاربع خطوات هي عباره عن 1 هارت ريت. فاول ما نحكي كمثال انه الشخص عنده الهارت ريت تبعه 60 بيتس بير مينت كمثال، معناته انه ساوى الكاردياك سايكل هاي 60 مره. اوكي، اللي هم الاربع خطوات. طيب اول خطوه قلنا ايش؟ mid to late ventricular diastole، اللي بصير كالتالي. احنا حكينا انه بيجي الدي اوكسجينيتد بلود فروم ذا superior vena cava في حاله انه يجي من الابر بارت اوف ذا بودي، او من الانفيريور فينا كافا اللي بيجي من اللور بارت اوف ذا بودي، ويغذوا مين؟ بينزلوا الدم تبعهم اللي هو دي اوكسجينيتد غير مؤكسد الى الرايت اتريوم. وكمان بس عشان دياكم تذكروا انه القلب بيشتغل سايملتينيسلي بشكل متزامن، يعني ما بتقدر تحكي بس الرايت اتريوم قاعد بيشتغل، لا الشق العلوي كله قاعد بيشتغل، فالرايت اتريوم واللفت اتريوم كمان قاعد بيشتغل في نفس اللحظه. اوكي، لانه دائما في دم داخل جسم الانسان ودائما في دم داخل القلب. اوكي، فاول ما يصير عندنا التغذيه هاي شو بده يصير؟ حيصير انه عندنا increase in both atriums of the atrial pressure، يعني حيصير عندنا زياده بكميه الضغط في الرايت اتريوم والليفت اتريوم. اوكي، هذا البريشر حيكون اعلى من الفنتريكلز اللي موجوده تحت، او البطين الايسر والايمن. اوكي، فالاذين الايمن والايسر الحين ايش حيساوي؟ بسبب انه الاتريال بريشر تبعهم اعلى من الفنتريكولار بريشر، وبسبب انه الدم بيمشي بهذا الاتجاه اوكي من الاتريوم الى ذا فنتريكلز، فحيصير عندنا فتح للاي في فولز. ايش هم الاي في فولز؟ الاتريو فنتريكولار فولز، الفولز او الصمامات اللي ما بين الاتريوم وما بين الفولز. الحين بدي اياكم تتذكروها هيك قاعده عامه، المكان اللي بده ينتقل الدم منه الى الجهه الثانيه لازم يكون عنده البريشر اعلى. يعني كمثال عندنا هون غرفه وهون في غرفه ثانيه، اذا البريشر تبع هاي الغرفه اقل من البريشر اللي هون، وهون هاي نقطه البدايه، هون حطوا عندكم ستارتنج بوينت اوكي، وهون اند بوينت. تمام،
اذا الستارتنج بوينت كان البريشر تبعها اقل من الاند بوينت، الدم ما حيتحرك. الفولفز، البوابه اللي موجوده هون، هذا الحاجز ما حيخلي الدم او انه الشغله انها تتدفق الى الجهه الثانيه، الى الجهه الثانيه. عشان اذكركم في اشي حكيناه اسمه البريشر جريدينت، اللي هو فرق التركيز بالضغط. فلازم يكون الستارتنج بوينت اعلى من الاندنج بوينت. ليش؟ نفس ما حكينا بريشر جريدينت، وكمان شغله اللي هو بسبب انتقال، اسف، بسبب انه الصمامات هدول بيشتغلوا ب وان واي، جهه واحده، اوكي؟ ما بيروحوا بالجهتين. يعني الدم مستحيل ينتقل من الاند بوينت الى الستارتنج بوينت، اوكي؟ طيب الحين هاي المعلومه حتسهل عليكم كثير اشياء. ليش؟ لانه الستارتنج بوينت اذا كان البريشر تبعها عالي معناته البوابه هاي حتفتح خلص. هاي البوابه اعتبروها مش موجوده، اوكي؟ والدم حيصير يتدفق للاند بوينت، اللي هو في هذه الحاله اللي هم ايش؟ الفنتريكلز. لانه الاتريال بريشر اعلى من الفنتريكولار بريشر، انتقل الدم، وطبعا بسبب فتح الاي في فولفز، وصار عندنا انتقال الدم للفنتريكلز. طيب الحين احنا عندنا في فولفين هون. في فولف بنسميه البولمناري فولف اللي بيوصل للبولمناري ارتري، وفي عندنا الاورتيك اللي هو الاورتيك فولف، اوكي؟ فالاورتيك فولف والبولمناري فولف هم اللي حيجيهم الدم من الفنتريكلز. فمين حتصير هون الستارتنج بوينت؟ الفنتريكلز، في اي ان، خلص انتم فهموها هيك، الفنتريكلز، اوكي؟ وهون حيكونوا اللي هم الارتريز. فالستارتنج بوينت لازم يكون البريشر تبعها عالي. لكن ايش حنلاقي؟ حنلاقي انه في حاله الفنتريكولار دايستول الارتيريال بريشر او الضغط الموجود في الارتريز هدول اكبر من الفنتريكولار. واحنا حكينا لازم الستارتنج بوينت هي اللي تكون اكثر. فشو حيصير بالفولف اللي هم بنسميهم السيمي لونر فولفز، اللي هم شبيه القمر او نصف القمر، حيضلهم مسكرين. ففي حاله الدايستول السيمي لونر فولف حتكون مسكره. ليش؟ لانه الارتيريال بريشر اعلى من الفنتريكولار. متى حتفتح؟ اول ما تكون الفنتريكولار اعلى من الارتيريال، اوكي؟ يا رب هيك تكونوا فاهمينها بشكل واضح، لانه هون بنبلش بالسهل ان شاء الله. اذا فهمتوا الماضي خلص حتفهموا هاي بشكل واضح. الحين عشان افهمكم الكاردياك سايكل بشكل اوضح، بالستبس دائما وابدا، دائما وابدا عندنا حالتين. اما انه السيميلونر فولفز والاي في فولفز مسكرات، او واحده منهم فاتحه. مستحيل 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 تلاقي انه السيميلونر والاتريفنتريكولر فاتحه بنفس الوقت. دائما وابدا واحده منهم فاتحه واحده منهم مسكره، او اثنيناتهم مسكرين. في حاله الايزوفوليومتريك كونتراكشن وفي حاله الايزوفوليومتريك ريلاكسيشن اثنيناتهم مسكرين. ليش؟ الحين بحكي لكم الاسباب. في حاله الايزوفوليومتريك كونتراكشن الاتريال بريشر صار اقل من الفنتريكولار، اوكي؟ لانه خلص الدم صار متراكم هون في الفنتريكلز، فصار عندنا ضغط عالي بسبب الدم الموجود. لكن مع ذلك الارتيريال بريشر لساته اعلى من الفنتريكولار. فعشان هيك الاي في فولف سكرت هون، والاس ال في فولف لساتها مسكره. طيب عشان بس افهمكم اياها بناء من لغه الارقام، عندنا الفنتركل اليمين بدها تضخ الدم لوين؟ للبولمنري ارتري، لكن البريشر تبعها قديش؟ 7 ملم اوف ميركوري. اما في حاله البولمنري ارتري قديش هون؟ 10 ملم اوف ميركوري. طيب كيف هاي طب كيف بده ينتقل للدم؟ ما بيقدر، لانه البريشر جريدينت مانعه. ومش بس هيك، السيميلونر فولف مسكره، اوكي؟ ونفس الشغله هون في حاله اللفت فنتريكل والاورتا. هون عندك 60 ملم اوف ميركوري وهون في 80، بسبب انه فرق الضغط اقل عند او الضغط عند الفنتريكولار او اللفت فنتريكل اقل من الاورتا، ما بنتقل الدم. وكمان بنلاقي انه السيميلونر فولف مسكره. اخر شغله،
اللي هو الاتريفنتريكولر. قلنا الفنتريكولر فولف صارت، او اسف، الفنتريكولر بريشر صار اعلى من الاتريال، فراح تسكرت خلص. طب كيف سكرت هاي الاتريفنتريكولر فولفز؟ انا بدي اياكم ترجعوا لمحاضره 25 تقريبا عشان تتذكروها، حاحكيها على السريع. عندنا في اشي في الفولف هاي اسمه كورداي تندني، وإشي كمان بنسميه بابيلاري ماسلز. اول ما يصير عندهم عمليه الكونتراكشن، شو بصير في الفولف؟ تسكر خلص، بتسكر هاي. ومش بس هيك، ما بتسمح لها انها تقلب بحيث انه تصير للجهه الثانيه، فبخلي الدم انه بس يمشي بجهه واحده، اللي هو حكينا من خواص الفولفز. ومش بس هيك، انه مستحيل يمر الدم او يدخل دم هيك تهريب من الحدود، الله وكيلكم. فاهمين كيف؟ طيب، اخر شغله بدنا نفهمها انه الايزوفوليومتريك كونتراكشن حيساوي عندنا صوت. ليش؟ بسبب تسكير الاي في فولفز او الاتريوفنتريكولار فولفز. هذا الصوت بنسميه اس 1، وممكن تسمعوه بالفيديوهات على اليوتيوب ككلمه لب. اوكي، الحين بس عشان افهمكم اياها بشكل اكبر، احنا عندنا صوتين في القلب، صوت بنسميه اس 1 والصوت الثاني بنسميه اس 2. الصوت اس 1 بنحكي له لب، الصوت اس 2 بنسميه دب. غنوها هيك، لب دب لب دب. حتسمعوا هذا الصوت في اي فيديو على اليوتيوب، لب دب لب دب. وهيك حتكون عارفين حتى اول ما تستعملوا السماعات الطبيه، وان شاء الله نكون في السنه بعد السنه الثالثه، اول ما بدكم تسمعوا نبضات القلب او صوت القلب بشكل عام بالسماعات الطبيه، حتسمعوا هذا الصوت، وان شاء الله تتذكرون اياه بالخير. تمام؟ خاصه عبد الله السرايره ويزيد الطراونه اللي حكوا لنا من احكي اساميهم في الفيديو. فهي خلصت بعدي. طيب، الحين جينا على عكس الدايستول. اوكي، الحين الدايستول قلنا مين اللي بيكون فاتح؟ الاي في فولف بتكون فاتحه، والاس ال في او السيمي لونر فولف بتكون مسكره. هون العكس، اعكسوها. الاي في فولفز حتكون مسكره. ليش؟ لانه الفنتريكولار بريشر لساته اعلى من الاتريال، وصار عندنا تغير بكميه الضغط الموجوده هون بسبب عمليه الكونتراكشن او الايزوفوليومتريك كونتراكشن، اللي ادت انه تكون البريشر تبع الفنتريكلز اكبر من الارتيريالز. فهون كمثال، صار عندنا في الرايت صار 25 وكان قبل هو 7، وصار عندنا هون في الطرف الثاني 120 بدل 60. فمين هون اعلى؟ 25 اعلى من 10 او اكثر من 10. فالدم الحين او الفولف هاي سيمي لونر فولف حتفتح، ومش بس هيك، حينتقل الدم الى الارتيز. ونفس الشغله في حاله الاورتا، انه 120 هون عندك وهون في 80، مين اكبر؟ طبعا ال 120، وهذا الدم حيتدفق الى الاورتا اللي بيودي للسيستميك سيركيليشن. اوكي، فهيك بنكون فهمنا الميد تو ليت فنتريكولار سيستول. والحين خلص القلب بده يرجع يسكر كل شيء، خلص بده يرتاح، اللي هو ايزو فوليومتريك ريلاكسيشن. فايش بيكون عندنا؟ بدنا نسكر الفولفين. كيف بنسكرهم؟ قلنا اذا بدنا نسكر الاي في فولف لازم الفنتريكولار بريشر يكون اعلى من الاتريال، وهاي الشغله موجوده هون، عشان هيك بنلاقي انها مسكره. وهون بس عدلوا عندكم بالسلايد، كان عندكم السهم اكبر باتجاه الفنتريكولار، عدلوها لجهه الارتيريال. صار عندك ضغط الارتيريال بريشر اكبر من الفنتريكولار، فصار ايش عندنا؟ تسكير للسيمي لونر فولف. وصار عندنا الصوت اللي هو دب ساوند. وين بنسمعه؟ بنسمعه عند السيمي لونر فولف. اوكي، فهذا بنسميه كمان اس 2 ساوند عشان بس تتذكروا. اوكي، طيب، اخر شغله positioning of the stethoscope. وين بدنا نحط احنا كدكاتره ان شاء الله بعد 3 سنين، بعد ما نخلص هالصيف بخير والفصل هذا كمان مع الفاينل؟ كيف بدنا نسمع نبضات القلب؟ الحين القلب قلنا محوره او مكانه بيتكون تقريبا in the middle of the chest، لكن عندك الايبكس بيكون باتجاه اليسار او inferior كمان، وعندكم اللي هو البيس اللي بيكون بالجهه العلوي. اوكي، طيب، الحين الفيرست هارت ساوند احنا حكيناه هو عباره عن الاس 1 ساوند، وهذا عباره عن دي تيربلنت رشنج او اندفاع الدم بشكل قوي جدا towards the AV valve او الاتريو فنتريكولار فولفز. الحين هذا ايش بصير؟
الفيرست كومبوننت قلنا انطلاق الدم. السكند كومبوننت اللي بيساوي هذا الصوت اللي هو الكلوجر او تسكير الاي في فالف نفسها. اول ما يصير عندنا الرشنج والكلوجر بيصير عندنا الصوت اللي هو من حكينا عنه لب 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 لب. اوكي طيب او الاس 1. الحين المترال كومبوننت اللي هو في المترال فولف اللي هاي تعتبر البايكوسبيد الموجوده عندنا في جهه اللفت. اوكي ما بين اللفت اتريوم والرايت اللفت اتريوم واللفت فنتريكل نقدر نسمعها وين؟ عند الفيفث او اللفت فيفث انتركوستال سبيس ات ذا ميد كلافيكولار لاين. يعني وين؟ عشان افهمكم اياها هون بصوره القفص الصدري، على العظم الخامس للقفص الصدري وهي 1 2 3 4 5 وعلى الجهه اليسار. اوكي وهون بيكون على جهه الايبكس على جهه اللي هو الطرف السفلي للقلب. الترايكوسبيد اللي هو على بتكون على جهه اليمين من القلب ما بين الرايت اتريوم والرايت فنتريكل نقدر نسمعها وين؟ is best heard in the fourth intercostal على تقريبا العظم القفص الصدري الرابعه. اوكي فبيكون هون الصوت اوضح شيء تقدر تسمعوا فيهم الاس 1 ساوندز بشكل واضح. اوكي طيب السكند هارت ساوند ونكون خلصنا. هذا بيكون is produced by the vibration associated with the closure of the semilunar valves. احنا حكينا السيميلونر فولفز احنا حكينا انه عندنا نوعين، واحده بنسميها اورتيك ما بين الليفت فنتريكل والاورتيك ارتري وما بين الرايت فنتريكل والبولمنري ارتري. ما بينهم سيميلونر فولف اول ما يصير لها عمليه اهتزاز فايبريشن على اخر عمليه الفنتريكولار سيستول بصير عندنا صوت اللي بنسميه دب دب دب. اوكي الحين كيف بدنا نسمع كل واحده منهم؟ البولمنري بنقدر نسمعه على السكند ليفت انتركوستال سبيس. ايوه هون نرجع 1 2 حنلاقي هاي البولمنري فولف موجوده هون. اوكي صح في الصور القديمه شوفوا البولمنري ارتري جاي لافف حوالين الاورطه. اوكي صح انه جاي من جهه الرايت لكن لافف حوالين الاورطه. اوكي فعشان هيك حتلاقوا انه مطرف اكثر من اللي هو الاورتك وين بنسمعه اكثر؟ كمان في السكند. اوكي كمان في السكند رايت انتركوستال سبيس، واحده بالسكند ليفت واحده بالسكند رايت. اوكي نير ذا رايت بوردر اوف ذا سترنم. وهيك بنكون خلصنا محاضره 28 وان شاء الله ان شاء الله تكونوا فاهمينها بشكل واضح ويعطيكم الف عافيه وتير وان شاء الله ما اكون قصرت معكم.